السلام عليكم الدراري والدريات، معكم انس بالدارجه. اليوم معكم في حلقة اول مرة في المغرب، concept ديال من هو اللاعب المحترف النسخة المغربية. اليوم في ضيافة لانوريا، وحده من احسن les clubs اللي كاينين في المغرب، اللي كيديروا التنس، كيديروا البادل، كيديروا الكره، كي عندهم مدرسه، عندهم sport-études. اليوم ان شاء الله غادي يكون concept زوين، بقاو معنا الحلقة كاملة، معنا الضيوف ونطلقوا دابا. ودراري مرحبا بالضيوف ديالنا، وغنبداو باول واحد اللي هو رمز الرجولة، صفحة العوريه، احسن صحفي، قائد حمله النظافة، اللي هو نبيل بن شقرون. الدراري تصفيق على نبيل خويا. هادو هما المقدمات اللي كيديوك نيشان جاتك الدخلة للسجن القريبة من عين. هما عيطوا لك، الا عيطوا لك عرف السبب هو انا. انا غنمشيو عند المقدم خويا، ما عجبك حاجة دير الطاس، باين معروف القضية. وغنمشيو عند ثاني واحد معنا، هو احسن تسعود داز في تاريخ البطولة الوطنية، اول واحد كيتبلوكا في السماء، فهمتي؟ تقدر دير دابا start باقي داير في السماء. حمزة بورزوق خويا، الله يحفظك خويا. حمزة خويا. وثالث واحد واخيرا اخيرا هو السي سعيد فتاح، هو اول واحد كان sponsorisé من الحكاكه، اكثر واحد كان حكاكه في الارض، فهمتي؟ رمز الوفاء، بقى مع فرقه وحده، الوداد، الراجل، الجيش. الصراحة انا فخور بك اخويا سعيد، مرحبا بك اخويا سعيد. الله يعافيك كله. المهم الدراري نشرح لكم l'affaire. الدراري معنا كاين اربعة ديال الدراري كيلعبوا في رتب مختلفة، واحد كيلعب برا على ما عرفت، خلينا زعما كيلعب برا، واحد تيلعب في اولى هواش، واحد تيلعب في l'excellence، واحد غالبا ما مسيني في حتى فرقه. هما على حساب الوقفة تيبانوا ليا كاملين. حنا نشوفوا شي دابا واش هذاك اللي ما مسيني في حتى فرقه غيبزنس فيه سعيد باين. المهم حنا غادي نحاولوا تحاولوا نتوما عندكم les gobelets ديفيونا دابا اخويا انس، لابسه ثلاثة لابسين صباط، هما يدخلوا علينا دابا، فهمتيني؟ دابا عندكم les gobelets غتحاولوا ترتبوهم على حساب نتوما كيفاش حساب ال niveau ديال كل واحد. غيبان نتوما رتبوهم من بعد ال niveau ديال كل واحد، هما غيقولوا لنا كل واحد فين تيلعب. صافي صافي. انا نقول لك واحد القضية اخويا انس، من ناحية الكلمة اللي قلتي، من ناحية الوقفة تيبانوا لي تبارك الله كاملين عندهم وقفه مزيانه، تيبانوا كويريه في الصراحة، ولكن هادشي ما تيحكمش، ال terrain هو اللي تيحكم وخاصنا نشوفوه. انا كيبان لي الدري اللي عنده كوداس على اللي شبعان كره، هذا غيكون هو اكثر واحد لاعب، الدري رقم واحد. هو اللي صباطو محكوك شوية، هو ال critère ضارب شباب ماشي الوقت. انا كيبان لي هذا اللي ضارب توني مخطط الميلان، كيبان لي فهمتي ضارب صباط مزيان، شي axial، غيكون شي axial مزيان، فهمتي؟ تكون عنده الباكيه يقدر يدبر علينا. ولكن هذاك اللي هاز الميكرو تيبان مرخي، هذاك هو العنيف. هذا والله تا milieu، والله milieu. المهم الدراري قلنا السمية، l'âge وال poste فين تتلعب. الاسم زكريا زروال، poste arrière droit. الفرقة اللي كنلعب فيها. ما تقولش لنا الفرقة اللي تلعب، ما تقولش لنا، حنا هادشي خاصنا نعرفوه حنا. قول لنا ال poste، قلنا ال poste، قلنا ال poste و l'âge ديالك. اسم زكريا زروال، l'âge 25 عام، الاسم زكريا زروال. عاوتاني الاسم زروال، عاوتاني تعاود poste و l'âge، poste و l'âge. درتي راسك فوتوكوبي باش تخلقوا شوية. حنا خلقناها معاك زعما. صافي صافي، عطيك بسم الله. اسم زكريا زروال. عاوتاني الله يشرف، الله يشرف زروال. ادوز ميكرو عندك تماطيلي حافظوا ليا، مابقاش حافظ كتبقاش الكره بزاف. صافي عطيك كره. طماع هذا ما كيفرقش. لا لا بالعكس، ديما ما كيفرقش. صافي عطيك الثاني. اشرف الحسيني، 24 سنة، stoppeur. باينة هوبري انت، هوبري الوقفة ديال stoppeur بعدا في oui مزيان. امين ايوب، 21 سنة، جناح ايسر. جناح ايسر سير علودي. قال لنا بالفصحى هذا، فهمتيني؟ انت غتكون attaquant انت بصراحة، تدخل الانترنت بزاف هذا. هو attaquant وياك، لا علينا ذاك arrière gauche تو كيلو حفاظ المماري هو، فهمتيني؟ attaquant. اسم محمد هرموش، poste milieu offensif، l'âge 22 عام. وكاين شي واحد الدراري فيكم زعما تيلعب بوستات مختلفين، زعما تتلعب شي واحد milieu défensif بحالي، ما كاينش شي واحد attaquant. قولي بونتوش هاني واخا تقولوا، فهمتي؟ تلعب حتى trois، يعني انت ambidextre، عندك جوج رجلين. ماشي كامل غنشوفوا الدراري. مزيان. ميكرو اللي بغا يدوي. دابا انت باغي تدوي لنا زعما دخلتي معنا في هذوك les arrières inversés وباغي تدخل معنا في هادشي. من حقه اسيدي. برافو عليك. عندي جوج ليمنيات، ماشي ما عنديش. الليمنيه الثانية فين هو؟ الدراري يقدر يكذب علينا، راه يقدر يكذب علينا باغي زعما نقولوا ليه انت هو اللي ما كتلعبش، فهمتي؟ الدراري غندوزوا l'exercice الاول. oui غنلعبوا واحد brésilienne هزان بيناتكم، حنا غنحكموا في هذاك jonglage. فكرني في واحد ال jonglage ديالي وسعيد في البحر. نبيل كاع مشى طيعها في البحر اخويا انس. شنو اللي مشى طيعها؟ يقول لك الحق. هز اخويا ديك الكره للسما، هز. يلاه سير هز صاحبي، هز هز هز. ديروا لنا شي دواره صغيرة، فهمتي ال plan؟ ماشي ديك اللعيبة ضربه وبنادم مشي يتبع يجري. صافي بادين بادين بادين. هو الدراري انتم لاعبين وسمعوا لينا اخوتي، ما كاين لا واحد جوج ثلاثة، واحد ما يقيسها بالراس والركبة. الركبة ساهله، انا كندير واحد لا راس لا ركبه الدراري. هو الصغير فهمتي اللي حدا هو الجوج، هذاك ثلاثة الربعه. هاد الراس هاكاك انت عركتي الدراري. الدراري راس لا ركبه، لا راس لا ركبه. الشيبي مزيان اللي كيلعب بالشيبي، الشيبي وما كيلعبش بالشيبي، ولكن راه 10 مزيان. ها هو دار ركبته. فكرتي جوج تفكيرات. انت بديتي تتوش علينا. انا الضحاك عجبني، الضحاك عجبني انا. هو عسرية عندهم محلولة. دير لاصطو زير هذيك العسريه. عقل. لا ركبه لا راس. ها هو دارينا على الشيطان الدراري، راه عيب والله الا عيب. يلاه الدراري شي brésilienne مزيانه، sinon راه هاد ال concept غنلوحوه في الزبل. سمحوا لينا الدراري. كاين راه ال blocage ديال هوبري. لا لا هوبري فيا باش صيفط عليه بمدفع كيبلوكي. حديده تبارك الله هذاك. هذا دراري تبان لكم عندكم فكرة؟ عندي واحد الفكرة. انا هاد الساعة عندي الجوج غادي نديرو هو الاول. هو تا انا هو الاول. تفكر عاوتاني. لا على حسب على حسب. خلينا في البودكاست. ولكن انت بدل انا وياك واحد، انا وياك واحد. انا هذاك اللي شفت انا اخويا حمزة. oui انت شنو هو نبيل ديالك؟ الجوج هو الاول والثلاثة هو الثاني. لا انا غنخلي الواحد هو الثاني. الدراري حنا ما لاعبينش، حنا ما لاعبينش. انا نقدر نقاس معاك ولكن ما مساليش، فهمتي؟ من تحت من تحت. راه ولا شقار jonglé شنو سعيد مقاس brésilien. ضربه لواحد ضربه. يلاه سير. انا بان لي الدري العشرة اللي قال لنا رقم واحد هو الواحد نيت، فهمتي؟ هو ما كطيحش عنده ودغيا ما كيزيدش عليها. انا الواحد والجوج هو الجوج. شتي انت باش يبلوكيها براسو هو اللي جايب هذيك، ما جايبش قوطاس. دابا بما اننا انا وياك اللي ما لعبناش كره بحال مارادونا راه محرك لينا عندنا ضعاف، فهمتي؟ مارادونا راه محرك لنا الكتاب. انا pour l'instant الدراري هادو. تتكلم. برافو الدراري، bravo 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 تبارك الله عليك. دابا انت شنو سعيد، شنو درتي انت؟ انا درت jonglage. درت numéro 2 هو الاولاني، موراه le 3، سير موراه le 1، باش le 4. سير ضحك هو الاخر. انت نبيل الشيبي باغي يضحك علينا، جايب لنا بداك الصباط زعما، ولكن زعما ما كيلعبش هو الاول. نبيل بديتي تتعمق علينا عاوتاني. خليني خذ الميكرو. باقي ما ربحناش، مازال ولكن ماشي ديال الكوداس. هو الزعامه اللي فيه. وراه هادشي هادي لا ترجع. ماشي ديال الكوداس عاوتاني. انت دايرة في الاخر التفكير العميق الزين. عادي فهمتيني. انت اخويا انت راه معانا الكره زعما، فهمت؟ شي عاوتاني ولا ماشي؟ نصيحة غنقول 4 3 1 2. 4 2 2. ولكن انس خويا ما تقولش ليه. ما عرفتش انا بحالو. لا ما تنصحنيش. لا ما تنصحوش اخويا انس. لا ما انا وياك ما لعبناش كره. شكون كتاخذوا على راسك؟ تشاركوا في الراي انتم. خويا انا وياه يلاه كنعطيو حكه ديال سعيد، فهمتي؟ مشاركين في ال parcours ديال. شنو درتي انت؟ هاي عندي الربعه هو الاول، الجوج والثاني، الثالث والثالث، الاول والرابع. صافي الدراري. انا طرا تغيير واحد عندي. شنو هو درتي انت؟ الجوج والواحد، والواحد هو الثاني. صافي على مولانا. الدراري. عرفت كان النوع اللي كيبقى غادي بشوية. انا عندي لهم واحد السؤال، فهمتي، غنحاولوا نجيبوا داك الشيء من برا. اللعاب اللي كي inspirer كم، فهمتي، تقول انا بغيت نولي بحال هذاك اللاعب، فهمتي. وعافاكم تقول لي فكرني، فهمتي، حنا سالينا ال poste اللي قلت لي في الاول، فهمتي، راه البنادم راه عاقل، ال commentaire راه عاقل. بطوله ولا لا انت اللعاب. شوف تتمنى تكون بحالو ان شاء الله. انا كنت inspiré من حكيمي. حكيمي حيت arrière droit انت، برافو عليك، برافو. يعني vitesse عندك مزيان. بونوتشي. بونوتشي كيقولوا بونوتشي. انت حلاوتك كاين انت. انت وجهك ديال هوبري صراحة ما ياك والله صافي، والله صافي عليك. ولكن الدراري داروا واحد الغلط. سمعتيش اش قال؟ واحد الغلط. هادشي اللي بغيت نقول تاني. ياك يعني ما كاش فرق. لا فرق، انا لعبت مع فهمنا هادشي اللي بغينا. بوفال لعبت مع بوفال. ما يكونش عنده دربهم اخويا حمزة، عنده دربهم. ديما كنبغي نكون بحال هو حاقو. ايش عارف؟ عيط العارف، برافو عليك. ولا عبد الحق ما تيلعبش ailier. ماشي وقلنا ailier، وقلنا هو arrière gauche. المهم كيمشي عبد الحق راه ملي كيمشي الليل راه هذاك الشيء في العشية. انا بحال هكا، ولكن انا ال poste ديالي اللي كنبغي زعما نلعب فيه هو ailier. هو الا انت سريع شوية كتلصقها حتى كتبقى دير لها بحال هكا. غير هو انت واش gaucher ولا ولكن شوف يمني هو عزك تلعب ب la gauche باش تدخلها R2 ولا ماشي روبن كانت غتجينا من الاحسن. لا من الاحسن انت arrière gauche ياك. شوف لنا شي واحد ailier gauche. قال لي اه لا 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 ailier gauche وبغى يلعب. خصنا arrière gauche في الاول، ما كنفرقش بيناتهم داك الشيء. لا انت ailier gauche هو كيدير داك الشيء اللي غادي هو قال لك ما تيفرقش بيناتهم. داكشي علاش قلتها بالعربية. جناح جناح، برافو جناح. طيب هاي الحفيظي انت زيد. اللاعب اللي كنت inspiré منه هو الحفيظ. ياك عقت بيك سبحان الله العظيم. عرفتي الا ما ت inspirer تيش منه ياك. دري من مورا هاد الاسئلة اللي سولتو، شي واحد باغي يبدل هاد ال classement اللي دايرين الترتيب. oui ولكن ماشي دابا ماشي. ولا كانت عندك دابا من الاسئلة هذا هنايا وهذا هنايا. شكون اللي ما عجبكش يا حمزة؟ شكون اللي خليتيه للاخر انت؟ لا لا ها l'arrière droit يوسف ياك. زكريا زكريا شي حاجة ياك. زروال زكريا زروال خليتيه هو انه ما كيلعبش في فرقه. لا اللي ما كيلعبش في فرقه هو الثلاثة، هو هوبري. لا لا والله تا كان هذاك كيلعب شي بحال محسن. انت نبيل ما تبدل والو. لا انا الضحاك هو اللي برزطني شوية. انت داير هو رقم واحد واقع، ولكن كيشوف بزاف الكوبليات نشيطه يمكن ولا ما. لا لا والو انا خليته بحال هكاك. انا اخويا ال exercice الثاني غيعطيوكم الدراري بالون، فهمتي، غير واحد غيكون هنا وواحد هنا، ت changer وغت bloquer ها تخليها في ال carré. passes longues ياك. des passes غتقشروا دابا. contrôle وحطها. الله الله نقية زين زوينة. خذ برجليك خذ برجليك، برافو زوينة. انا نبيل ياخذ بصدرو، نبيل يدخل دابا ياخذ بصدرو. كنتمنى خذ برجلك. ولكن جاني ماشي ال centrage ديال arrière. لا لا عندي ضربه مزيان. ما كتجيش في ال carré، ما كتجيش. زعما انت دابا تسعود، انت تسعود خاصك تكون عارف زعما. شوف هزك كيداير. عنده ضربه مزيان. هذا اللي عنده ضربه مزيان. هو ال carré ضربه صحيحه. هو الدراري الاخر لابس سبرديله الدراري. وكاين arrière اخويا، arrière خاص يكون عنده حسن من هذا. الضربة خاص يكون عنده الضربة اخويا، تكون عنده الضربة ديال هذا، خاص تكون عند هذاك. حمزة تمشي هكا عنده توقف عندك بحال هكا، فهمتيني؟ انا بالي هاد الساعة هو بيحسن. الربعه عنده تهضر، عنده ضربه زوينة ماشي ديال. ولكن الدراري شوفوا شوفوا شوية ديروا contrôle بالرجل شوية. الصدر راه خالتي تجي دير الصدر. دابا كنقول نبي شوية انت خالتك كذا، انا بحال خالتك. حامضه هذه ولا كذا؟ داها لك l'attaquant مشى غبرها. حافظ كيشوف فيها عجباج هذه الدراري. dosage. راه لاعبين في هذا المربع الدراري صادقة مولين ال touche. يلا هضرنا معاه بالصدر. تيسمعش هذا. برجلك برجلك. بدات كتفش ليا راه bloquer ها وخاصها طاكسي. انا واحد التساؤل اخويا انس، دابا حنا برنامج واللعيبات وديك challenge وبيناتنا. دابا بورزوق اللي ضرب في الديربي بالكوشيه، شنو نبوسوا ليه راسو دابا؟ لحد الساعة. نديروا ليه تمثال في حمزة اخويا، الله يستر. لا هما دراري مزيانين، ولكن فيهم حاجة اللي حاجة خايبة اخويا حمزة، هما ما تيحشموش. شوف فهمتيني دري دابا هذا حفيظي 10 وإيلي. لا منفوخين فهمتيني، بحال اللي لاعب 70 عام. 10 وإيلي. ال contrôle الاول ما كيمشاش. عنده نفس الثقة ديالك. لا ما عنديش ثقة. شوف هو يعطيها منين ما بغى، انت دير la réception كيما بغيتي. واخا تجي خارجه من نمشي ندير لها contrôle. لا خليها هذيك الساعة، هو اللي ما عطاهاش مزيان. حصلوا ورانا اخويا زوينة. الدري بان لي هو الاول انا كيلعب برا، بان لي يلعب برا. انا ما نقولش لكم التنقيط ديالي والله ما نقول. الدراري كاين الربحه، كاين الربحه اللي عرف داك الشيء فهمتي. الدراري الساعة عندهم الساعة. كيبان لي اخويا حمزة كون كان لاعب في الجنب يتهلا فيك. يا حمزة غير غوت عليه ضروري فهمتي. لا هذا غيعطيك نفس الطلعة ديال اسمع لي سعيد، inspiré من عبد الله بزاف. شفت في la réception، شوف la passe، شوف la passe بحالو كيدير لها بحالو. oui هو راه c'est un bon exemple. ما طاحش الدراري، ما طاحش. يا سلام معليش يا سلام، عاود لنا مرة اخرى، عاود لنا مرة اخرى. خنزه شوية في الاخر. merci merci صافي الدراري صافي. ميرسي برافو برافو. شكرا. طلب عليك الميكرو ديما هاز الميكرو تبقى ديما الاخر. اخبارك؟ لكن انتم اللي بغيتوا تسولوا شي واحد بالضبط قول لي. ضحكوا معانا حنا تنقولوا ما مخلقينش الدراري. هذوك تخلقوا ولا شي حاجة. الله يسهل عليكم، حنا ضاحكين الدراري، راكم خوتنا زعما. الدراري واش بدلتوا الافكار ديالكم نتوما؟ كاين اللي خدمنا فهاد الناس هادو. انا pour moi le deuxième groupe. deuxième انا متفق معك اخويا حمزة. لا هذوك الاولانيين حاجة وحده كتيهضروا بزاف، تيدويو فهمتيني، بحال فيهم المنفوخين، ولكن يقدروا يكونوا فهمتيني معاهم الضربات تبارك الله لا هوبري لا كاينه، هما بحال تيقين شوية. مازال ال groupe الثاني بان لي احسن، concentrés حاضرين الراس concentrés فهمتي. هادشي اللي بان لي انا. دابا فيما عندكم الشك انت دابا لحد الساعة في الترتيب اللي درتو دابا؟ اجي سبرديله مزيانه. انا دابا مراد شي صراحة حافظي هو الاول. حافظي الاول هو الشيء درتي دابا؟ لا يلاه. ولكن الا بغيتي تتاكد سول زعما. نقدروا نسولوا حفيظي خويا شنو كدير في الحياة ديالك من غير كره القدم؟ زعما الخدمة ولا دابا كان ذاك العام ما كتبش نشد الباك صافي، وقررت ندير ال centre ما نضيعش الوقت. صافي دابا انا اول عام ليا في ال centre. الله يوفقك خويا. كدير هو الصراحة ما كاينش الوقت في ال centre، كيكون عندك l'emploi عامر، surtout التوقيتات ديال ال centre شوية ماشي بحال المدرسة، حيت بعد الماتش تقدر في السيمانة تقدر تقرا يومين في النهار، تقرا النهار كامل، ولكن واخا هكا كتحاول كتلقى الوقت l'entraînement. ما بقاتش فرقه ديال التكوين؟ ديال التكوين باقا مازال كاينه؟ باقا مازال. ما حاولتيش زعما؟ الصراحة بغيت نزيد ندير ماتشات في رجليه باش الا بغيت نمشي للتكوين ولا شي فرقه اخرى نكون خرجت لعابه كبار التكوين. ولكن خاصك دير، اسمح لي يا حمزة، اسمح لي يا خويا، ولكن خاصك دير، خاصك كيما قلتي دابا خاصك دير les matchs في رجليك ياك، ولكن خاصك équipe لا دير معها les matchs في رجليك. l'équipe راني واش تبقى تلعب في الزنقة زعما؟ ما كنلعبش في الزنقة، راني مع باقي مع التكوين. الفرقة دابا شي الفرقة واش ما نقولش الفرقة يعني مازال مع الفرقة، باقي مازال مع الفرقة. مزيان، bon courage اخويا. ما عرفتش لا خاص قال لك هو خاصو les matchs، انا صحاب لي ما عندوش فرقه، خاص قال لك انا مع التكوين امين في ال centre الجوج. شنو تدير في الحياة ديالك من غير كتعيش بالكرة؟ كناكل كنتريني، كناكل كنتريني، يعيش ويتعايش كنتريني وكناكل انسان. لا زعما باش كتعيش، شنو هي الحاجة اللي كتعيش من غير الكره؟ كره. كتعيش بكره؟ كره professionnel. ما عرفتش كره، كتعيش بكره professionnel. شنو تكون محلل؟ كره و les cours ديال l'anglais. l'anglais يعني sport-études. توفيق ان شاء الله. انت عندك طموح، انت كتقرا l'anglais وكتلعب كره وما كدير حتى شي حاجة اخرى ياك؟ عاود السؤال. انت كتلعب كره وكتقرا l'anglais صافي، هادشي اللي زال تراك تقريبا. اذا انت وعنده عربية صعيبة. انا كنقول الدراري هذوك الكلمات باش ما يتورقش، فهمتيني؟ حاضر على راسو تقريبا جناح ايسر. هذا خويا حمزة هو اللي كيسري الماتش ويدوز علينا، فهمتيني؟ عايش في السويد، هو عايش في السويد واللبسه عنده نقية. وهذا انس هو اللي كيخرج من الماتش ما كيبغيش يعطيك déclaration، هذا ما كيعطيك. ما كنلعبش معاهم ماتشات. لا صحاب déclaration بغيتي الهضرة، بغيتي يلعب برا، بغيتي الهضرة برا، وغيكون هو غالي ما يحصلش. عطية شوفوا بغيتي الهضرة. هما صحاب الهضرة ما تخافش. زيد كدير الهضرة انت وتصرفق بنادم وتقرمع هذا باش كتعيش انت في الحياة ديالك. تعيش هذاك اللي ضارب مع بويك عرفتي الاخر ضحكتي عجباتك انت. شنو السؤال ديال زعما شنو الحاجات اللي كدير من غير الكره في الحياة؟ المعالجة. برافو. تدير la salle؟ وين تدير la salle؟ ماكله. تدير شي la salle ياك؟ تبيع الماكلة ولا لا؟ كنشري كناكل. برافو عليك، برافو. شنو النوع تاع الماكلة اللي تاكل؟ اي حاجة كتكون ولا داكشي صحي ولا اي حاجة ضروري، healthy food ضروري. دابا اي حاجة يعني ماشي problème اي حاجة. شنو الحاجة دابا عطينا الطقوس ديالك مورا الماتش؟ الطقوس ديالنا مورا الماتش ديالك ماشي ديالنا. ديالك الفرقة ولا بوحدك؟ بوحدك انت professionnel. فين تتسالي تتمشي للدار اش دير؟ خويا واحد السؤال الله يحفظك. مرحبا. بالليل الليلة ديال الماتش دخلتي للدار لقيتي الوالدة الله يخليها لك اخويا. الليلة ديال الماتش غيكون مع الفرقة ماشي زعما الا ما كانش. لا لا حتى واحد فيهم مورا الماتش كي كي récupérer. ولقيتي شي طاجين ديال البطاطا ضربوا مع الوالد عارفاني كنلعب خليني نجاوب. عادي عادي ورا الماتش عادي. لا خليه يقول لنا، قول لنا انت اش كدير. وانا جاوبك حمزة. انتما ديما كتاكلوا الطاجين. عجباتك سلكاتك والله. ما كنبغي نكور في اخبارك. انا بحال دابا الطقوس ديالنا في دارنا. يلاه كتبقى علينا الصلاة شنو لعيبات. ماشي الطاجين لا والو. الوالدة مسكينه الله يخليها. الله يخليها لك اخويا، الله يخليها لك. فهمت حيت عارف هادشي وديما يا في la salle يا في كره كنجي كنلقاهم موجده ليا الروح. تبارك الله، الله يخليها لك. فهمتي ديما الوالد. انت كتريني بوحدك من مورا بلا كره. حتى à part سميتو à part l'entraînement مع الفرقة راه ضروري. برافو تعاون راسك. برافو ضروري développer راسك. حيت ما عندوش musculation ما كيلعبش كره كاع. بالي نسولو. ما كنلعبش musculation كنلعب full contact كاع. يعني الا ما صوتناش عليك يكونوا مشاكل. انا دراري الربعه ما نقولش. شوف واش عارفوا دابا. شوف واش عارفوا. بغينا شي الوطني الربعه القيمة. شوف واش عارفوا. انا نحط لكم ال passe دابا. القيمة كندير واحد. انا عليكم ال passe الدراري. صافي عطينا اللاعب. يسطيوني هادو. الطقوس ديالك قبل من الماتش. دابا الماتش غيتلعب مع الربعه. قالوا لكم اجيو غنتجمعوا مع الجوج. قلنا انت شنو كدير من الجوج للربعه؟ اول حاجة هما كيجمعوك بكري شوية باش ت concentrer مع الماتش. داك تيلعب مع الربعه كيجمعوك مع داك الجوج ولا الوحدة. هما كتغدى مع ال groupe، كتغداو ensemble. تلعب مع الربعه خاصك تغدى مع 11 normalement. برافو. صدر الدجاج، الروز مزيان، الخضرة زين مزيان. كيعطيك بنانه مورا. بنانه مورا مزيان. صافي عنده ذاك ال repas ديالو مع الزوج. هادشي مع الزوج الماتش مع الربعه. قريب ليكم. دوزو للتصويت باش ندوزو. تعاون عاوتاني بروتين مغنيسيوم. سير ابدا حمزة. سير حمزة شنو انت دابا عندك؟ انا خويا انا le numéro 4 طلعتو la première هو اكثر واحد. سير وعاد le numéro 1 عشير. زيد le numéro 3 ترى le numéro 2 زعما صافي دير هنا 3 عندي في ال classement ديالي. انت هنا تقدر تكون هنا، تقدر تكون هنا في ال trois، هي واحد هي ثلاثة. انت الثاني دابا مضبوط عندك بلاصتك. لا الثاني مضبوط عندي بلاصتو، هو حفيظي ما تتزعزعش من تما. سير ايوا الواحد والربعه بدل عندك. انت نبيل؟ انا خويا الجوج هو الاولاني. الجوج هو الاول. موراه كنتي انت الاول وكان غادي هو الربعه. لا انت درتي دابا الواحد، دابا درتي الواحد هو الثاني. الواحد راه هو حفيظ. لا الواحد هو الثاني. لا الجوج هو الاولاني. الجوج هو الاول. واحد هو الثاني. ما موافقش دير هادشي. خويا راه الانتاج. نبيل مشي مسيري راسك شتي. والربعه صح هو الثالث. هوبري كنشوفك مازال باغي نشوفك. الربعه هو الثالث وما تقلقش من يعني هوبري هو الاخر. هوبري هو الاخر عندي. هوبري انا اللي درت هو الاخر انايا باش يفيق. عندي نمرة واحد يبقى حفيظي. deuxième عندي اللعاب ديالنا ها هو الاول ديالنا حفيظي. الثاني والرابع. الثاني هو ال quatre numéro 4، troisième numéro 2، وال quatrième اوبري. فيق معايا اوبري. الدراري نقول بغينا نقول الدراري. يلا gardien خويا. gardien بونو. يلا يلا. يلا vas-y يلا يلا بدينا. ما يماركيوش بونو. مجهود دير مجهود. تحبس لي مع برافو. سير. bravo gardien. مزيان مزيان. برافو برافو gardien. انا حافظ انا حافظ. دراري شي واحد يعاون ال gardien تمايا. الكواري. برافو. ضربه نقية ولكن gardien. الدراري اللي gardien هو اللي الدراري ما عاودوا زيدوا الجائزة لل gardien. زيدونا كاس زيدونا كاس. les deux tirs الاولين pro الدراري. oui زيد كوبري بوك كيبينغ الدراري اللي بحال معطل. بحال شي مكار. هذه يبش. بحال فشنا. هذه من عبيشه تيقول لك بشبيو. الدراري والله. يلا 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 عاوتاني عاوتاني. انا باقي انا اللي عاجبني دابا هو الاولين عندي اخويا حمزة. oui la même chose. هما اللي شيريهم. زيد حفيظي حفيظي حفيظي. نقية نقية نقية. oui ما كنظن ما غلطناش بزاف. بلي الامور واضحة بانت لي. لا اوبري شاف الضربة ديالو حمزة، الضربة ديالو بحال يخيفوا. اثرنا عليه يمكن بالهضره ما عرفتش. الدراري تبان لكم ان بغيتو نقول يضرب. اوف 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 اوف. واخا لعبات معاك تهزك شوية. راه عقلتي اش قلت لك قبيلة؟ قلت لك راه كدور ما بين ثلاثة والواحد نتايا راه الواحد. نجربوا في السما وقيلا. يا مورا قلت لهم deux passes. صعبتيها على راسك اوبري. ماشي مشكل ماشي مشكل. اوبري اوبري. يلا يلا خويا اوبري معليش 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 معليش. ان شاء الله. اوف لا ضربه نقية هذوك على حسن. اوبري ما عندكش ال contrôle ما درتيش مزيان. الا قدامك باش تجيك ساهله. فوق فوق. انا سالي غناخذوا نمرتك انت بوينك. ضروري نحتاجوه ياك حمزة. اوه قال اطلق صغير صح. والله يلعب ديالها. ياك قلتها لك الشيء. الزريه الزريه. واش كيقلدوا واش انت هكا؟ واش زاديتي في كاس العالم؟ كنت على تزاد في كاس العالم. والله دراري دراري. معليش معليش. عاد شنو اللي نمشي خليكم باش تضربوا مزيان هو ال contrôle ما تديروش مزيان. عطية فين بغيتي انت ماشي فين بغا هو. هاكا عنكشو عنكشو زيد بشو. لا لا الدراري الربعه هو الربعه. اش كي جيتكم اخويا؟ ثلاثة هو الربعه. كي جيتكم؟ الربعه غيبقى في بلاصتو. الشرط انت. حنا ما لاعبينش مديس. هو انت صاحبك عطاك على صدرك ياك؟ نمرة جوج صافي سالاش واحد. ها يلا هي اوبري. بيا مراد البارة تبدل ولا مش بيا بيا غادي تبقى في الرابعة هو. دابا رابعه زوينة فهمتي، رابعه نجمه. bis رابعه bis. زيد برافو. نقية خاطر troisième نتايا كاين contrôle ما كنتش كنزيدو لقدام ال contrôle عندك. وراه نقولها لك انا راه خاصك ديرها نتايا. عندك فرصة. الاخرى بانت لي ال gardien يلوح لهم الكره وبشوي دريبلي ويماركي. سير يلا دراري دريبلي وال gardien نشوفوا. يلا 1 contre 1 دراري. عندك 3 secondes 4 secondes ما عندكش كثر. ما عندكش كثر فهمتيني؟ gardien خاصو يخرج. خرج راسو هو gardien هو كيتعامل مع poteau، انت خصك تماركي ماشي ال gardien اللي خصو يخرج. ال poteau ديالو غنماركي. لا خاص لا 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 ال objectif هذا هو انك تقلبو وتماركي. واش دابا هو بقى واقف؟ وانت دايسطين. ماركي ماركي ما تخرج. سير. كل هذا غيسطين. سير خرج عنده gardien برافو. واحد جوج ثلاثة. برافو برافو برافو. mais fin décor زوين. غير هو قرب gardien عطية وخرج عنده خرجوا باش تضعقوا. لا لا ما تخافش ما تخافش. لا لو باك لا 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 خاصو ضروري obligé خاصو يقلبك. لا لو باك راه صافي بحال هكا بحال هكا خرج عنده. واحد جوج ثلاثة أربعة. hop مزيان كاينه الفكرة ولكن التطبيق ما كاينش. عمره فخوي بزاف على face à face. ولكن راه attaquant هو. ولكن انا بان لي الكاميرا مان احسن منهم كاملين. ضرب عليه. اوبري انت هو الرابع. اجا اوبري خويا. اوبري لاعب جوجيتسو. شي نسى الفكرة نسى. زيد arrière arrière. هذا بان لي هذا بان لي حرام شوية. نمره واحد هذاك سعيد قلت لك. انت قلت لك انت هو النمرة واحد كاع. واحد. oui انا مع حمزة. سير يلا بارك. نزيدوها واحدة اخرى. اخر واحدة يلا. زوينة زوينة. انا هذا هو الواحد عندي. صافي يلا اخر وحده اخويا حفيظي. اخر تيخ فيك انا حفيظي هو الاول بدا ياك. هذه هي ال série الاخرى. سير راك معطل. فكرة زوينة كنشوف poteau حمزة. ما يتزعزعش من نمره جوج هذاك حفيظي باش نقول مزيان وناقصه شي حاجة. زيد يلا الدراري عشق لينا اخويا. ولا جول ولا جول نقية. معليش معليش يلا يلا يلا. انت شحال درتي؟ شحال جوج؟ لا لا باقي لنا باقي واحد باقي واحد. شكون اللي ما دارش؟ باقي لنا الضحك. اخر واحد عطيتك عطيتك. يلا واش غتبقى بلاصتك ولا تبدل؟ يلا بالي زروال زروال هذاك الشيء اللي درتيه هو اللي صحي. شتيها simple efficace. كيمشي اليمين بزاف ياك ماشي normal زعما شي gardien فايق point fort ديالو هو اللي غيقول لك ندوز من هنا ويدوز. فهاد l'exercice اللي درنا دابا شنو هو المشكل اللي لقيتو؟ شفنا شي لعابه بانوا ليا بحال مستريسين بحال وبوحدكم ما معكم لا adversaire لا والو. هذا واحد défenseur انا كنقول centre كنتلف الصراحة. لا ما شوف ما بقاش لا ماشي على ال dribble، راه défenseur راه كاينين défenseur ات تيكروشيك في carré 18 احسن من ال milieu احسن من l'attaquant. ما تفرجتيش فلوسيو. بانوا ما مشيوش بعيد راه كانوا. لا انا تبغيت نقول لك يعني انت بوحدك دابا معاك حتى واحد. دابا ملي تتحط انت بحال مستريسي راه بالعكس يعني خاصك تخرج داكشي اللي عندك. ما واقف عليك حتى واحد، واقفين عليك احنا صحاب. الدراري بانت لي اللعيبة اللي سولتهم فيها دابا غنعرفوها في les exercices اللي جاي كثر، كاين غيكون هو معاه واحد. حنا بغينا نسولو على هذا اللي عادي اخويا. هو قال لنا انا défenseur يعني في l'exercice الجاي غيبان لنا واش هو défenseur ولا لا. L'argument ديالو انا قال لك انا ما وكلش هو بغى زعما وانا défenseur ما تكون techniquement ما يمكنش تكون techniquement ما تعرف والو. انت بوحدك منك ال gardien تلوح عليك la passe contrôle ما تديروش مزيان. واش فهمتي اش بغيت نقول لك؟ راه ماشي نعاتبك بالعكس نقول لك يعني بوحدك. انت شنو المشكل اللي لقيتي حفيظ؟ كل واحد يقول لنا المشكل اللي لقى، هادشي اللي بغينا نعرفوا منكم نتوما. هو المشكل ما كتكونش من الصغر بانك كتلعب الكره، يعني ملي كتوصل الكره خارج ال carré ما يمكنش هذاك الشيء كاين من الصغر اخويا حفيظ. يعني كاين اللي داك الشيء من عنده. انت لعبتي minimes cadets؟ لعبتي minimes cadets ولا ما لعبتيهمش؟ لعبت minimes و cadets. وراه كون هذا الشيء راه كاين من l'école. minimes cadets حمزة راه مكون. دابا في junior واحد الدقيقة ولا senior ولا واحد الدقيقة. هو قلت لي واش لعبتي minimes cadets؟ قال لي لعبت minimes cadets وحبس. راه قلتي لنا l'âge ديالك. شنو هو الشيء شنو؟ كيفاش زعما؟ يعني senior انت. senior انت. وقيلا ماشي. لا دابا المشكل راه ما يمكنش حتى في الصغر ديالك غادي يجيو يقول لك سير لعب ماتش. ضروري خاص كيفاش توقف، كيفاش يعلموك la passe، كيفاش تلعبها، كيفاش la conduite. الجناح الايسر بالنسبة للجناح الايسر شنو المشكل اللي كان عندك؟ لا لا انا واحد كان مزيان كان مزيان في العضلات. بان لي وقيلا في 1 في 1 غيبان l'action. انت زروال انت زروال؟ انا ما عنديش مشكل. الامور كانت مضبوطة. مولف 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 لازم نطيحوا. صافي الدراري ما تطيحك حتى واحد زعما انت اري ضربه شي واحد تنسالو ونقول تفرج فيها. لا لا خاص المشكل لا خاص كاينه واحد النقطة الدراري باش تعرفوها، خاص كاينين راه جوج اختيارات. خاص في les tirs كنتو كاين شي حاجة مزيانه وفي le dribble كاين شي حاجة مزيانه. دابا نقول لك شكون اللي كان efficace في واش فهمتيني؟ كان numéro 2 les deux oui اللي من هنا برافو هما اللي كانوا مزيان في les tirs. هادشي اللي بغيت نقول لك في ال un contre un انت كان زروال انت اللي كنتي juste. اكبر tir اكبر لعاب لعبتي ضده زعما مشهور حيت راه دوزت الراجل انايا. دابا قول لنا شكون اللعاب اللي زعما معروف اللي غيعرفوا الجمهور عرفوا الكل ولعبتي شي واحد لعب معاك لعبتي ضده بزاف. قول واحد عادي شي واحد عقلتي عليه ما بقاش يلعب كاع عادي. الدراري اللي معروفين زريده زريده لعبتي شكون اللي ترينا بك؟ كان فهمي ومسلوب. فهمي ومسلوب يعني انت تبارك الله راه عندك ديال زريده انا ما كملتش. شوف قول لنا انت شنو هما اكبر terrain شكون اكبر لعاب لعبتي ضده؟ اكبر لعاب لعبت معاه ولا ضده؟ زعما لعبت معاه chose بحال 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 دابا انا لعبت ابو الفتح. ابو الفتح برشيد. دزتي انت في برشيد لعبتي في برشيد و عاد ما ترينيتي في برشيد؟ ما ترينيتيش عند سكيلاتشي؟ كان سعيد الصداق 2017. طيب ما كان سكيلاتشي ما كان عمر ازماني. غنقول لكم السميات ديال كلشي. كان معنا ياسين الوكيل. وكيلي. ولكن راه ياسين وكيلي هذوك راه جاو prêtés من الراجا. بوسدرا هذوك جاو prêtés من الراجا. اش بغيتي معاك في junior؟ اسمع، لا طلعت حتىش انا لعبت في l'équipe A جوج ماتشات. عرفت بلاصة من العقا اشنو فاش لعبتي؟ لعبت في l'équipe A جوج ماتشات. Oui طلعني سعيد تبان ديال ديك الوقيته ديال فاتي زكريا فاتي. كان زكريا فاتي كان عايش معانا، كان يوسف شينا، كان وكيلي، كان امين ابو فاش لعب doublure ديالو، كان سعيد الصداق قال لي انت من لواحد العام عامين قال لي كنشوف في الراجل. هاد السمية كانت مهمة في برشيد ما قلتهاش عليك سعيد. نمره 5 كان تيلبس تيهز الخمسة في ظهره. هذاك ال doublure ديال لا ماشي poste الخمسة، كيلبس الخمسة في ظهره. ماشي واش خلينا نسمعوا صاحبي، خلينا défenseur. لا milieu terrain صاحبي راه كان عالي. شكون كان capitaine؟ ال capitaine ديالي شي لا موراها. الوقت اللي لعبت انا حتىش انا طلعت لعبت جوج ماتشات. لا راه طاح معاهم العام اللي فات، طاح معاهم. حتى هو كان معاهم، كان معاهم من ديما capitaine. كان مزيان مارك على الراجل. انا ديك الوقت شينا كان في الوداد. لا قبل 2017 كان شينا معانا. هذا بقى طاح معاهم وبقى ما بقاش براك، بقى طاح العام اللي فات. يوسف شينا كان معانا في 2017. كان يوسف شينا صراحة شو سميت رقم 5 ديالو؟ ايت حمد. ايت حمد الدراري، ايت حمد. الجمهور حاضر. ايت حمد، ايت حمد، ايت حمد. ما يمكنش شي واحد ما يقولش لنا ايت حمد الدراري عالي. 2017 الاول ديال البطولة. واش كنت نقول العالم ديال الكره ديال حمزة. كنت مشاور معاك في هذيك القضية اللي قال لك سعيد صديقي، قال لي من العام تكون لاعب. كذب عليه. معلوم كذب عليه. واش هو اللي كذب علينا ولا سعيد صديق اللي كذب علينا؟ لا، كان سعيد صديق كذب عليه. ما تعرف شنو ديك qualité ديال سعيد بريء من هذا الشيء. الدراري راه كدويو على حقبة 2017 راه شحال هادي 2017، ولكن كنشوف زعما سعيد الصديق راه سعيد الصديق راه حتى الشوفه تيقول لك ما ترجعوش ليا. رجع برشيد هو برشيد اش كيدير دابا بالله شي الدراري. لا حنا باش نهضروا ماشي تنعاتبوا في الدري ولا شي حاجة، باش نشوفوا يعني حنا شفنا les qualités ديالو، شفنا les qualités ديالو. يعني بس صعيب بعدا باش تلعب في برشيد بدنيا في هذيك الوقيته، راخي عليكم ونديروا كورتو ولا ما خلاش علينا. قول لنا اكثر لعاب مشهور لعبتي معاه او لا ضده والتيرانات اللي لعبتي ضده. جيو رينا اللي بغيتي اللي ارتحتي. جيو رينا لعب تاع دورتموند مشى الميريكاني ضده. يعني انت كتلعب في الميريكان دابا الدراري كندا، تلعب في كندا في الميريكان الدري في MLS، كيلعبش في MLS على نعم. هما الدري تفرش بان لي لا باين غيكونش لعب في الهواش مع رينا. ماشي حتى دابا عرفنا بعقنابك من جناح ايسر. خويا ديروا في الواحد، اسمع لي دير جوج، كلشي يدير جوج في الواحد. عرفتي انت عطيني الاستاذ اللعاب المشهورين اللي لعبتي واللعاب اللي لعب معاك واللي لعب ضدك عادي اللي بغيتي انت قول اللي بغيتي. واحد عزيز عليك معروف الصباح وانت تحفظ فيهم تتجبد. لا علينا بزاف زعما بزاف. سير كاين سفيان رحيمي. امين رحيمي اخ ديالو. كاين لعبتي مع امين ضده في لعبتي ضده. امين ترينا معايا امين. مينيفوش لا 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 مينيفو بقى بغا دير اشارة لنوري علينا انت واعرة لا اشارة على نوري نقيب. شحال من تيرانات كامل لعبت فيه. لو كاين لعاب قلت لنا ومي قال لك حسين راه ومي قال لك سفيان وامين. سفيان لعبتي معاه في terrain ولا لعبتي معاه terrain ياك لعبتي في l'Étoile. راه امين لعب معايا انا حمزة، امين لعب معايا تينا معايا. بلاش امين قال لك 7-7 باش ندوي في professionnel زعما لاعب match professionnel كي monsieur délégué دخل اللعيبات. لا لا ما لعبتش بطوله. كي تلعب زعما مصور ما لعبتيش بطوله، عرفتيش بطوله بلا arbitre. كنلعب بطوله ولكن ضد شي لاعب مازال اللي معروف ما كاين. صعب اكثر لاعب معروف لعبتي معاه هو سفيان. سفيان في ميني، سفيان رحيمي ميني فوت ماشي في اطار محترف. لا في ميني فوت. صافي انا بانت لي الفكرة. انا مشيت قول لي الترتيب ديالك. عطوني انتم شوية الدراري. سير نبيل. انا كنحافظ على الجوج. على حساب انا على حساب ال séance الاخرى 2 4. 1 3. بديت فيها عن انت انا الجوج كيتحافظ على المركز ديالك اخويا الجوج شرناك حافظي اتغاضبنا واحد شوية ماشي عندي الربعه الجوج la même chose نتايا بحال والله سير تقريبا oui. حافظي الثالث وبغي خويا. شوف كاس ها oui معلم. انت حمزة جوج الاول خويا ما نختلفش معاكم بزاف. لا الحفيظ تكتب لي بهذا وهذا. لا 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 ترى ناعس انت انا صافي الامور قلب ونشوف الربعه وهذاك سير على مولانا. حمزة انت؟ انا غادي نجيب le deux حتى انا الواحد حيت تعرف هو تعرف le deux الواحد. le quatre غنخليه في بلاصتو زروال ما دوزاش عليا. ما دوزاش عليا كيلعب كره عليا. حمزة انت la même chose معايا دابا. حنا كاملين. حافظ راه مهدد. حافظ راه مهدد. مهدد باش بالسوق. مهدد يقدر يولي اربعة. انا كيبان لي هاد l'exercice ولا غنعرفوا فيه. oui. انا نقول لك حاجة هاد l'exercice يقدر هوبري يكون هو الاول ولا الواحد حيت هو قال لك défenseur central فهمتي. ودابا دابا نديروا واحد مشي ال gardien مشي دابا poteau حيت مشي واحد ضد واحد. يا خويا انس هوبري زعما واخا دابا راه هو الرابع وداك الشيء ولكن راه هوبري راه وقفه ديال défenseur. oui forme ديال défenseur صحيح باينة فيه صحيح. هو دابا بان بحال مستريسي شوية. critères عندك واعرين انت. مازال خصني نشوفو ك défenseur سطحي. لا كنشوفو سطحي انا مازال خصني نشوفو في كورتو دابا. طلع لي مع شي واحد فولترون هذا خاصو ماشي défenseur. deux ضد trois وال un ضد quatre فهمتي. سيمو مزيان ياك؟ c'est bon لا c'est bon يلا سير contrôle. لا لا bravo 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 عطاكم مزيان. اجي بلاتي بلاتي اجي انت باش défendre دابا انت خليه هو يعطيك. خليه خذ l'espace. شوف recul frein كادراه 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 بان لي عنده التكنيك مزيان. حفيظك حفيظك دير قليل انت غا défendre دابا. هما مستريسيش حمزة فهمتي. حمزة هو بريز ما تيلعبش كره. لا هو يعني ديك اللعيبة اللي لا والو ما كايناش. لا لا باين لا والو ياك حكم. والو لا لعب سير حيد on enchaîne on enchaîne. يلا اوبري سير راسك ليه سير ليه سير. لا حيد اوبري دي مع الكره سير ليه حفيظ. hop هذا لعب هذا نمرة واحد الدراري باش نقول لكم هو الاول الدراري هاك الشيء ما نحيدوش من هنا. عاود واحدة اخرى الاخرى. يلا باين باين سير سير سير. لا ماشي لا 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 حنا حنا qualité qualité شي beaucoup de pieds. voilà هذه زوينة هذه زوينة هذه زوينة. وبري نقدر نرجعك شوية طرا. حنا تنديرو لا حنا تن هذوك الكوبري كتخمش فيهم. لا انا ما تنخمش. هو راه مزيان دراري ولكن فينيو فينيو défenseur ما فيها والو. الدراري اللي marqué يحتفل. le quatre كيلعب كره فهمتي. faute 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 والله ما سمعت اصاحبي الضربة. oui معليش معليش. لا لا سمعت الضربة عاود عاود عاود. ولكن ما يترتاق يترتاق يقدر هو اللي تقصح. وحنا بغينا نشوفوا la technique كيفاش واخا هو قال لك ماشي défenseur ولا بغينا نشوفوا la technique كيفاش قالوا انك سير. دابا شتي في الاول كيفاش كادراه كيفاش قال انا كيفاش دار recul frein فهمتيني. او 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 لا الدراري احتفال احتفال لا attaquant فهمتيني. هو انا ما كرهتش نبقى نشوف défenseur défenseur. حتى انا هادشي اللي بغيت نشوف في هاد الاخر الصراحة نشوف défenseur défenseur مزيان. OK فهمتي. دابا هذا تحدي زوين. جوج مزيانين جوج مزيانين هادو ولا عدوا لينا. احتفال احتفال. لا لا ملعب محترف ما والو اسمح لي faute play. حمزة اسمح لي حمزة هاي درتها ماشي درتها تو عاوتاني. حفيظي عنده des problèmes في le dribble اخويا حمزة. هادو مشاكل شخصية ال dribble اللي بغاو يحلوهم صراحة. صافي الدراري هو اللي قال المدرب عليك. شكرا. هو. شكرا لكم الدراري. كن provoquer gardien ما تخليهمش يماركي. يلا سد على راسو، سد على راسو. لا لا سد على راسو، كان عنده واحد l'angle فين يضرب. défenseur مزيان الدراري، وقع لي بان ليا يعاودوا شي وحده، بان ليا الربعه اول واحد الدراري ما يكذبش شوية تقريبا قراب بزاف. انا بان ليا الربعه اول واحد اخويا. ولكن انا شوف لقيت في هاد l'exercice الاخراني لقيت هذاك سميتو حافظو عندك problème. صافي الدراري اجيو. ماركي عليك انايا كبار. واعر انت. جرب لي شي وحيده، جرب لي شي. شنو هو الترتيب؟ انا خوتي اش نقول لكم، هاد ال séance الاخرى شفنا فيها شي حوايج زوينين، ما نكذبش عليكم. عندي النمرة 2 غيبقى هو الاولاني، النمرة 4 غادي يبقى هو الثاني. حفيظي شفناك في الاول كنتي مزيان، mais عندك مشكل في 1 contre 1 في les dribbles ديالك، واش ما عرفتش معذور معذور ما دارش فيه ياك. المهم اسمح لي تبقى في le troisième وبريلو quatrième. انت نبيل؟ انا كنظن حنا كاملين داخل ما بين زروال وبين امين، قراب يمكن في ال niveau. انا ما techniquement انا كناخذ عند حمزة وعند سعيد، كاين زعما قراب بزاف. انا غنعزل زروال على ال partie ديال الشخصية، فهمتي، كيكون لي calme شوية وكيهضر، فهمتي. ولا حتى في لعبو اخويا نبيل اسمح لي قاطع، تحس به لاعب الكره، expérimenté شوية، لاعب الكره من الناحية باش يدافع شوية، فهمتي. تعلمت من متولي بزاف ياك شوية donc صاحبي. غنرجعك واحد امين جوج وهادو غيبقاو. انت حمزة؟ انايا انت انا غادي نمشي مع نبيل. je pense غنبقى مع نبيل في نفس الحاجة، غنبقاو في نفس الحاجة. انايا كان عندي شك ما بين امين وزروال، mais كنظن على ان زروال باقي تيلعب كره دابا، راه مسيني مازال تيلعب ياك. انا عندي واحد اللعيبة غنجربوها احسن من هادشي، غندير لهم تصريح ديال التلفازه، ديال سماح ما يعني الا ما قالش ليا سماح ما الكاميرا عطينا جي خويا عندي. الحمد لله دازت المقابلة على المستوى، وكنبغي نشكر الدراري تما على القتالية ديالهم، وبغينا نفرحوا الجمهور هذا على كي الصراحة مولف ياك، مولف عفريت ديالو. شنو هو السبب ديال الهزيمة ديال اليوم؟ شنو السبب الهزيمة؟ السبب ديال الهزيمة ديال اليوم ما كانش concentration بزاف في ال terrain، الدراري ما كانوش في المستوى اللي داكشي اللي بغينا، والحمد لله نعوضوها. شنو غتقول نعوضوها، ركز معايا ركز معايا، غير شي لعيبة غابره الماتش الجاي ان شاء الله، و 3 points تكون عاوتاني في هذا مسيني، هذا مسيني الدراري هذا اللي كان عندكم في السك حطيتو رابع. رابع وبري، لا وبري ماشي رابع، وبري مزيان. هو اليوم بان لي مستريسي انه ما لعبش كره مستريسي، مع انه ما مسينيش. انس بالنسبة لزروال قلنا لك شنو سبب الهزيمة، normalement الدراري لاعبين الكره سبب الهزيمة كنعطيوش داك الراس، كتكون خاسر كتمشي كتمشي كتمشي. عرفتي باش كتعطي داك الراس؟ قول لي ان شاء الله الدراري هادو اللي عندكم فيش نقول لنا الارتسامات ديالك وكيفاش جاتك المقابلة اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم جلاله الملك. ناري ناري الداده تديتيها. هو الاول، هو الاول الدراري، دوزو هو الاول. بلاش انت قول، انت سولك l'anglais. لا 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 ولا كنت تلعب شي في MLS. عطينا اسباب الهزيمة. قول لنا اسباب الهزيمة اليوم. اسباب الهزيمة هي concentration ديال اللعابه. كنا ناويين نديرو match bon match، ولكن الظروف ما خلاتناش نربحوا هذا الماتش، ولكن ان شاء الله غادي نخدموا على اخطاء ديالنا، وان شاء الله المقابلة. داكشي اللي قال لكم المدرب طبقتوه؟ طبقنا شي تعليمات، ولكن ما سميتو ما حد ما كانش. ان شاء الله نخدموا على اخطاء ديالنا، وان شاء الله الماتش الجاي يكون خير. بان لكم واش بان لكم نتوما في التصريح؟ الجمهور كيطالب برحيل المدرب، هو شنو رايهم؟ نسولوها الرابع، نسولوها الحفيظي. تجاوبنا على هذا السؤال، الجمهور كيطالب برحيل المدرب، اش بان لك انت في هذا ال sujet؟ الصراحة مالو انا قال لك داخل. عاود معاه، عاود معاه. قول لنا السبب، الجمهور كيطالب برحيل المدرب، واش انت مع الجمهور ولا لا؟ الصراحة المشكل يقدر يكون من اللاعب او المدرب في المكتب، داكشي ما كتعرفش. ان شاء الله كنحاولوا حنا كلاعب نخدموا مزيان ونبينوا بانه المشكل ما كاينش في المدرب. حتى هو déjà لاعب. صافي الدراري غتبدلوا رايكم من مورا التصريحات؟ غتبدلوا رايكم من مورا التصريحات؟ انا نقدر نبدل وندير الحفيظي في المرتبة الرابعة. الحفيظي في المرتبة الرابعة وهو بري الثالثة. Oui. صافي الدراري نمشيو لل finale. ساليتو الدراري؟ سالينا. الدو ديالك. الدو ديالك الاخر وذاك ديالك الاخر حمزة. لا شوف، ما بين الربعه والجوج صافي انا décidé ت على ان زروال هو الاول وامين هو الثاني. سير والاخرين انت اللي درتي لي هادشي اخو انس دابا. غترجع اخويا هو بري المرتبة الرابعة اخويا. ثلاثة. صافي الدراري كل واحد يقول لنا فين تيلعب وال parcours ديالو الاصلي دابا ديال بصح. خويا حاليا دابا كنلعب في الشباب، نجم الشباب. نجم الشباب. نجم الشباب. l'Étoile. يعني في الهواش كتلعب. الهواش. Première équipe. Première équipe. تلعب دابا وتتلعب الان مزيان، الله يوفقك. كل شيء. كل شيء. واحد سفياني دابا حاليا. وشحال classés دابا نتوما؟ شي سادسين. سادسين مزيان. كتلعب كل حد زعما titulaire. غدا ان شاء الله عندنا كاس العرش. ان شاء الله. ان شاء الله الله يسامحك. بالتوفيق ان شاء الله خويا. وهذيك الفرقة راه تعطيك خواريه كبار. وحاليا دابا عيطات ليا عندهم champion الشباب. شوف هادشي ما تقولوش، خلي داك السي مستور تيستر فيه الله، فهمتيني؟ الله يستر. دابا كمل مع فرقتك، ت concentra على الماتش ديالك. اما خاص كاين هاد النوع اللي تيلعب مع فرقه وتيفكر في les transferts اللي جاية تيهرب. انا بغيت نسول واحد السؤال، فهمتيني؟ لما خليك مع الفرقة ديالك يسالي العام ويسالي داك الشيء والله يسهل عليك. بغيت نسول واحد السؤال لحمزة والسعيد. هو دابا ما حيتش لعبوا كره، انا ما نسولش راسي، فهمتي؟ واخا لاعب عنده 25 عام، واش بالنسبة لي باقي الامال على انه، عشان كنشوف فيه داك ال profil ديال اللي باغي يمشي يلعب في الفراقي يقدر يلعب فيهم. مازال مع l'accident اللي عاود لينا عليها، فهمتي؟ L'accident الله يحفظ تفوتها ligaments ولا شي حاجة اللي صعيبة. اما في الاول راه لعبت في فراقي deuxième série تاعو المسيرة. وشنو الطموح ديالك؟ لعبتي في المسيرة؟ لعبت في المسيرة. انا لعبت في المسيرة. حمزة راود المسيرة. كنت قديم في العيون تاني. اش من عام لعبتي؟ ماشي شي عامين وكاد 3 سنين. حيت انا رجعت ليها دابا مؤخرا قبل من كورونا 2018. مؤخرا. Oui. قبل كورونا. قبل من كورونا، العام اللي قبل من كورونا. لا. يعني بلاتكم معاه. الله يستر لك اخويا زروال. قبل كورونا، انا دابا هادي شي عامين ولا 3 سنين. يعني انت ما كذبتي علينا في حتى حاجة؟ لا. صافي سير اخويا الله يسخر لك. دوز لينا الله الريكارد حطينا الاخر. قول لنا القصة الحقيقية يا صاحبي. القصة الحقيقية هو داكشي اللي قلت لكم في الاول، حتى حاجة منه حقيقية. هادشي عقت بيك انايا. هذه اول حاجة. يعني ما كاين لا برشيد لا صديقي لا انت ما عرفتي لا سكيلاتشي لا عمر ازماني، انا دوما برشيد. والله حتى تشوكيتو بالله، بقيتو كتسولوا بعضياتكم. انا والله تعقت بيك انا. شوف لي حمزة 5 دقائق وانتم كتشاوروا بعضياتكم. اوبري انا والله تعقت. انت اللي قلتي لي باش كلشي، ولكن تشوكا ولا لا؟ انا عقت بك هذا والله ملعب، انا اكذب عليك صديقي. عقت بيك. كيقول لك هذاك، كيقول لك الصديقي راه vrai كان. قلنا لكم الصديقي. شوكيتو الدراري. واحد 5 دقائق دوزتوها في الحلقة بعدا غير تفكروا. لا لا انا هذاك هو الحلقة. هذاك كاين هو بري. انت خاص تكون في ال groupe. انا والله الا عقت بك من الصباط وقرب علينا. باش فهموا هاد العيب الصباط ديال الاداء تيقردن وقرب الصخور. كاين اخويا امين، نشوفوا اخويا امين. انا كنلعب اسم امين ايوب، السن 21 سنة، كنلعب في نيو جيرسي الاينس في امريكا. هذا ولد MLS هذا. عندي سميتو، عندي واحد الحاجة ان شاء الله نبدا في اوروبا حتى شهر واحد. لعبت في الوداد هنايا، لعبت في الوداد، لعبت في الرحال. ها؟ لعبتي في الواك؟ لا لعبتها عام عادي. لعبتي عند رحال. ها؟ لعبتي عند رحال. رحال هي الاولى. D'accord. عام في رحال، عام في الوداد، ومشيت للميريكان في 2017. غتكون قريب فين تتسكن؟ عين الشق. لا. انا الاسم ديالي و l'âge و poste ما كنتش فيهم، داك هو الشيء اللي كاين. والفرق اللي لعبت تقريبا تكونت في تيسيما، كنت عند البوداري. تيسيما هاد الراجل بوداري والمرحوم ياك. لا تيسيما باش تيسيما راه هو ال terrain، عرفت راه كتريني فيه وفا وداد، كتريني فيه الراجل. ترينت عند البودالي. بودالي تلقى البودالي تريني. دابا كنلعب في حي حسن. حي حسن شنو الفرق؟ شباب اطلس. شباب اطلس. كتلعب في l'excellence؟ لا quatrième. ذاك العام كنت كنلعب في حي محمد اهرام. اهرام والشعاع. هذاك الشيء كان الشعاع الحي حسن. تبغى تاخذ منك انا مشيت معاه في تيسيما، درنا test في الرجاء. انا مشيت بتوني حتى الوداد في الرجاء. انت ما بغيتيش تقبل، ما بغيتيش تقبل. انت ودادي انت. وداد كاين وداد. بغيت نسولك دابا انت الا تالقتي ان شاء الله في l'Europe وداك الشيء، oui، تبغي شنو الحلم ديالك؟ تلعب في الوداد؟ لا من الصغر واخا نوصل. لا جاتك offre من الرجاء؟ لا jamais. شوف سميتو الا كان جاني offre من الرجاء كنت متاكد راه مازال ما. لا اقسم بالله 100% عمرني ما لعب في الرجاء، هذيك التويدي ديالي فهمتي. عندي لك واحد السؤال اخر. المهم شوف عيط لك ايت من تجاوب ولا ما تجاوبوش؟ دابا لا ما انا ما كنشوفش راسي فهمتي، باقي خاصك الوقت. داكشي علاش يعني ما غاتجاوبوش. لا ما نجاوبوش. تيبان لك حيتاش انت ودادي كيبان لك انت باقي ماشي واجد باش تلعب في الوداد. لا داكشي علاش كبير شوية. داكشي علاش. برافو هذاك الشيء. تخدم مزيان ان شاء الله. مازال، ولكن من المستقبل واخا نوصل شنو نوصل الحلم ديالي نلعب في الوداد ديالي ان شاء الله. ان شاء الله من هذه المباراة هذا كناشدوا الناس المسؤولين في الوداد. لا ماشي دابا تنخدم على راسي. لا هو اخويا تنخدم على راسي. انت انس هو قال واحد الكلمة اللي زوينة، هو قال لك باقي ما مقتنعش براسو. سعيد اسمح لي، خاصو باش يخدم ولا راسو باقي عنده الوقت بزاف، وديك الساعة يقدر يجي يلعب في الوداد. علاش ديالي انا على حساب اللعابه اللي كاينين دابا لا ما نلعبش هو. نقول اللي بغيت انا في هاد القناة خويا، الا كنا شد جيبوا لنا بحال هاد الدري في الوداد. انا الامور واضحة. شكرا لكم الدراري على الحضور ديالكم. شكرا. دوزنا معاكم واحد سويعه ولا سويعه ونص، ما كرهناش نبقاو ولكن لبسنا حتى حنا معاكم. ضروري. كنتم نتوما الدراري والله الا نهار سعيد. شكرا لكم بزاف. كاين عندنا واحد ال cadeau ات الدراري كاملين تبارك الله، واحد ال cadeau ات من واحد sponsor اللي صيفطوا لكم شخصيا. الدراري يحلوا cadeau ات. هذا سيدي cadeau من سيكو ستور، واحد من احسن الناس اللي كيعطيو الشغل في المغرب. الله يخلف عليهم. livraison عنده دغيا، qualité مزيانه. با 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 ديال اريك كونتونا هذا ياك. ما كاينش السمية، ما كاينش السمية. هذاك عرفت هذيك الريدوندو، هذا الريدوندو ديالي فهمتي. الريدوندو ماشي البهجة انت يا الحضريوي انت. لا البهجة وجهك مابقاش يبان. انا merci beaucoup. ميرسي اخويا. oui لا ميرسي beaucoup. سيكو الدراري الدراري معانا، الدراري معانا مهدي وصلاح. لا بغيتو تدخلوا التونيات للدراري. انا وقف اخويا، انا غادي نوقف انا خويا. لا ديال كونتونا. الله يتا الريدوندو غير عليك يا حمزة راه عليك. شكرا للناس اللي تفرجوا، شكرا للناس اللي حضروا معنا، شكرا لكم الدراري على هذا الحضور، شكرا لنوريا و staff technique وكاع الدراري اللي كانوا معنا، شكرا لكم الدراري كاملين. شكرا الله الدراري gardien، ان شاء الله ليا في راسك فريدة، خاص تعطيني النمرة كل لاعبين شي ماتش نعيطوا لك خويا. ان شاء الله ليا في راسك، ان شاء الله ليا، تبارك الله عليك. امين خويا، الله يوفقك اخويا. وان شاء الله ليا في راسك، ان شاء الله ليا في راسك، الله يوفقك. اوبري او بارك بدك تخرج العينين ديالك. صور كاملين. خذ تصور مع سعيد. مرحبا.